عسلامة and welcome back في فيديو جديد. اليوم it's the day of the month وين لازمني نمشي نقضي قضية الشهر and obviously you are coming with me. قبل ما نمشي نقضي قضية الشهر لازمني نتعدى نفطر، على خاطر اختكم ما زلت لتوا ما فطرتش، على خاطر literally ما عنديش ما يتاكل في الدار. So باش نمشو نفطر، بعد نمشي للسوبر ماركت نقضي ونتعدى الجزار زادا نكمل بقية القضية. انا وكروستي حاضرين باش نواجهوا العالم البر. Let's go. هزيت مفتاحي. قصتي فضيحة يا جماعة. نحب نقول لكم راني صابرة عليها، على خاطر normalement بعد جمعتين باش نمشي نقد شعري، so لازمني نصبر عليها. مانيش باش نقول لكم كيفاش باش نقد شعري، مانيش باش نقول لكم باش نعمل فيه شعري، اما باش نعمل hairstyle جديد. باش نموت بالجوع. Sinon كومنديت حاجات اونلاين، ان شاء الله ما يجوش وانا مانيش في الدار، على خاطر basically فما شكون يسرق في ال orders كي يتحطوا لهنا في اللول متاع البلاص. Let's go. كمانديت وجيت قعدت. Normalement كي صوني هذايا نمشي نجيب ال order متاعي. Voilà، خذيت تشيز كيك بال pistache و orange juice. لازمني نعمل editing الفيديو اللي كان normalement يهبط نهار لحد. اليوم شنو هو؟ اليوم ثلاث. إيه، مازلت ما كملتوش. بعد ما كملت فطرت، قصدت ربي مشيت للسوبر ماركت باش نبدا القضيه نتاعي نتاع الشهر. وصلت للسوبر ماركت وتوا وقيت القضيه. دلاع. عندي ال habit متاع اني نشم الغلة ولا الخضرة قبل ما نحطهم في الشرير متاعي باش نعرف est-ce que المطعم متاعها ماسط ولا لا. تعلمت التكنيك هذه منين كنت صغيرة، اني كنا نسكن في الريف وكنا نمشو نحو البطيخ والدلاع من الثانية، نشم ريحتها باش نعرفها حلوة ولا ماهيش حلوة، هكا باش نعرف نختار شنو نشري وشنو ما نشريش وما نتغشش ناخذ حاجة وفي الاخر تطلع ماهيش حلوة ولا مطعمها مش باهي. Sinon I was craving على الاخر الفريز وما لقيتوش. Sinon تشوفوا فيا على تليفون على خاطرني قاعدة نحسب كل حاجة نحطها في الشرير نتاعي، نحسبها باش ما نفوتش ال budget نتاعي. بعد ما نخرج من الخضرة والغلة نوريكم قداش تكلفت لي، يعني قداش طلعت الخضرة والغلة. نكمل نحسب ونوريكم قداش طلعت لي. This is for my fresh juice. So باش نوريكم قداش طلعت الخضرة والغلة أكاهو 76 اورو. تو باش نتعدى الحوت والخبز. I hope يكون فما قرنيط. هذه بقت كان هذه ما فماش قرنيط، قريب باش نشريه fraîche. Ciao, l'altra volta avevo preso del polipo di là. Posso chiedere che me lo prepari o non c'è? Polpo se vuoi ce l'ho fresco a 28,90. Quanto costa il chilo? Posso prendere tipo 300, 400? Di solito quelli li vendiamo interi e ogni tanto quando c'è l'offerta li mettiamo tagliati nel tape. Questi invece è che io non li so pulire, per quello mi No, piaceva. Allora posso pulirtelo, quello sicuro, però di solito li vendiamo interi i polipi, cioè non li tagliamo, mangiamo. Capito. Magari di questi qua? Ma questi sono spiedini di salmone con i semi di sesamo. Ok, al chilo? Al chilo 24,90 euro. Ok, prendo tipo 400 grammi di qua. Ok? القرنيط ما تنجمش تعطيني، ما تنجمش تقص لي على خاطر يبيعوه كامل وانا قرنيطة كاملة برشا عليا، so قاعدة نشري في حاجة أخرى. طب بعد نوريكم، ok. 2,29 euro all'etto. Va bene, ti ringrazio. Prego. Buona giornata. Ciao. الحوت I decided to go for this المرة هذه، ماهوش سالمون. Okay، راح الدار نوريهولكم. أمان، this is أبن بيستو كليته في حياتي. فيه الليمون، عنده taste مش عادي حتى طرف. العظام مستنسة ناخد من عند الجزار، اما المرة اللي فاتت كي مشيت ما جيتش عنده، وليت وخديت من هنا باش ما نحصلش. القطاطيسي هي اكثر حاجة نوحل فيها ديما. انا نحب نقول لكم بلي الشريول تعبى وما زلت ما كملتش. المرأة مش في بالها نحكي معاها. ناخذ هذايا ال bijoux زرقاء على خاطر كمديت لهم الماكلة نتاعهم اونلاين وتوصل الايامات الجاية، والماكلة نتاعهم درتوها في الدار، so باش ناخذ لهم هدايا حتى لين تجي الماكلة نتاعهم. شريول تعبى، كان عليا زادا ناخذ الماء، ما عنديش وين نحطه، so ما نرجع ناخذه مرة أخرى. مازالوا لي حاجات قليلة، normalement قريب نكمل باش نعمل سوشي. توا كملت القضية، باش نمشي توا للكاسة نخلص ونعطيهم القضية يوصلوها هما كالعادة. نمشوا للجزار. كملت خلصت وهزيت القضية متاعي لل réception تاع السوبر ماركت باش نسجل يعملوا لي livraison. على ال livraison تاع القضية لازم نعطيهم l'adresse والوقت اللي يجيبوا لي فيه القضية للدار. حابة نقول لكم بلي رجعت للدار، ما عندكمش فكرة شنو صار لي. من بعد ما كملت القضية جيت نجبد التليفون باش نخلص، والتليفون كان واحل في شنو اسمه العصا. جيت نحي فيه من العصا، يخي طاح تكسر لي ال mic، l'adaptateur اللي يركب في التليفون تاع الايفون تقسم literally. ونحب نقول لكم بلي هذايا ثلث واحد نشريه ويتكسر. At this point ما نعرفش est-ce que باش نعاود نشريه ولا لا، اما خساره. قلت لكم روحت للدار، جبت الماكله ال bijoux زرقاء، اعطيتهم ياكلوا، وتوا باش نمشي عند الجزار نكمل بقيه القضيه. And I decided اني باش نمشي للجزار اللي بحذايا الافغاني، على خاطر الاخر المغربي ياسر بعيد ولازمني ناخذ car ونتمشى على رجلي والدنيا ياسر سخونه، ما نجمش. باش نمشي للجزار هذايا ونرجع للدار فيسع على خاطر باش يليفروا لي القضيه، donc لازمني نكون في الدار وقت اللي القضيه تتليفرا. That's it. Let's go. قلت لكم اللي بدلت صباطي، بس ال ballerine تاعي هذه ياسر مريحة. حابة نقول لكم بلي نحس في روحي باش نذوب تالمو الدنيا سخونة. أنا واحدة من الناس ما نحبش السخانة. نوريكم في المدينة اللي نسكن فيها، هذه الكنيسة هذه أقدم من برشا دول كيما United States. هذا كله ماشي للجزار اللي قريب لي. تصور روحي كان مشيت للجزار الآخر في آخر الدنيا راني دخلت في الثنية. هذه هي الكنيسة اللي قلت لكم عليها. قاعدة نخمم شنو نشري مع الجزار، قاعدة ندعي نكون عندهم ملوخية. الماشية هي الملوخية، ما عندكمش فكرة. اللحم اللي شريته المرة اللي فاتت من عند الجزار للملوخية على أساس باش نشوف منين نشري الملوخية، توا مازال موجود في الفريزر، ما مسيتوش على خاطر في مخي اللحم هذاك انا شريته الملوخية ما يطيب كان في الملوخية. Donc توا نتمنى انه تكون عنده الملوخية. لهنا في الدارة فما بوتيك يبيع ال matériel متاع اليوغا، الطابيات متاع اليوغا، الحوايج متاع اليوغا، ويجيبوا في الحاجات هذوما من الهند باش نشوف est-ce que عندهم العود ولا لا، على خاطر توا تفكرت بلي العود وفالي. ان شاء الله ما يبداش مسكر على خاطر مش ديما محلول. Déjà نشم في ريحة العود، نمشي ونشم في ريحة العود ونعرف الريحة هذه ديما خارجة من عندهم هما، خاطر هما يبيعوا في العود. يا محلولي. Sì, va benissimo. C'è il prezzo, me l'hai già messo, ok, perfetto. Sì, perfetto, ciao ciao. Sì, te li faccio provare quello che è senza, cioè, in tranquillità, ha detto, cioè non sentirti obbligata di prendere. Che ti piacciono. Esatto. Faccio vedere. Questo. Provi, guarda, adesso io ti faccio accomodare qua, tolgo questa roba adesso. تبيع حتى في السراول متاع اليوغا، شوف. Esatto, cosa ha messo? Così. No, guarda cosa adesso. هذا التبييض متاع اليوغا. Mi sentivo. Ciao. Ciao. Grazie. Ti lascio anche questa se vuoi. E questa qua tutta Io vi attaccata. seguo già. Ah, ok, perfetto, bene. 1,80 euro. شريت زوز حتى العود توا خذيته، قريب نوصل للجزائر. ما عندهمش لحم، لوج على الملوخية، الملوخية ما فماش. خذيت الدجاج، خذيت كردونة دجاج at this point ونلوج على الهريسة. هريسة هذه أبن هريسة بالنسبة ليا، الهريسة هذه أحسن من الهريسة الأخرى سيكام، خاطر هذه ماهيش حارة برشا. هذه كاينة وهذه قضيتي وضايع الرجال، ما عنديش أخرى دار نسيت. قريب لنا القضية باش ندخل، قاعدة نستنى نشوف في حال كيفاش ندخل الدار. One eternity later. Ladies and gentlemen, I made it home. نجمت ندخل، ونحب نقول لكم ملي دخلت شعلت عود باش كان فما عين تطير. نحب نقول لكم من ناحية صباطي، نلقى صبعي معبي بالدم، basically صبعي تجرح وهو في وسط الصباط، ما نعرفش كيفاش، ما عنديش فكرة كيفاش، ما نحبش نعرف كيفاش. وتوا وقيت اني نعمل لكم haul قضية الشهر اللي عملتها الشهر هذايا، وفي اخر الفيديو نقول لكم قداش خلصت exactly. Let's go.